السلام عليكم، فيديو جديد من سلسلة فيديوهات رمضان. بتتسحر وبتشرب لتر مية كامل ومع ذلك بتصحى الصبح ريقك ناشف وهتموت من العطش، أو بتاكل وجبة سحور تقيلة جدا وبعد ساعتين بطنك بتنقح عليك من الجوع. في غلطات طبية بنعملها في السحور هي السبب في ده. أقول لك إزاي تتسحر صح وتصوم 16 ساعة وأنت فايق. أولا، ليه بنعطش رغم شرب المية الكتير؟ المشكلة مش في كمية المية، المشكلة في توازن الأملاح في جسمك. فخ المخللات والأجبان الحادقة. الملح الزيادة بيسحب المية من جوه خلايا جسمك، فالمخ بيدي إشارة فورية بالعطش مهما شربت مية كتيرة وقت السحور. لما بتشرب لتر مية مرة واحدة الكلية بتتخلص منها في أقل من ساعة. الحل إنك أنت تشرب مية تدريجيا من الفطار لحد السحور عشان جسمك يلحق يخزنها في الخلايا. ثانيا، ليه بنجوع بسرعة؟ لو سحورك فيه حلويات أو عيش أبيض كتير أو مربى بيحصل إن السكريات دي بترفع سكر الدم بسرعة جدا. البنكرياس بيفرز أنسولين كتير علشان ينزل السكر ده، فبيحصل هبوط مفاجئ للسكر الصبح بدري. بتحس وقتها بجوع وقرصة في المعدة وانت لسه في بداية اليوم. ثالثا، روشتة السحور. عشان تقاوم العطش والجوع سحورك لازم يعتمد على قاعدتين: واحد، البوتاسيوم بدل الصوديوم. كتر من الموز والتمر والزبادي والخيار. البوتاسيوم بيحفظ السوائل جوه جسمك وبيوازن أثر الأملاح فبيقلل إحساس العطش جدا. اتنين، الألياف والبروتين البطيء. الفول والبيض والجبنة القريش. الحاجات دي بتاخد وقت طويل جدا في الهضم من 4 ل5 ساعات، فبتفضل تحسسك بالشبع لحد الظهر. نصيحة ذهبية: جرب من النهاردة إنك أنت تبدل المخلل بخيار وتبدل المربى ببيضة مسلوقة، وشوف الفرق في الصيام بكرة هيكون عامل إزاي. اكتبولي في تعليقاتكم إيه أساسي في صحتكم وما تقدروش تستغنى عنه. صوما مقبولا وإفطارا شهيا، رمضان كريم.